الحكومة البريطانية تؤكد رسميا أن المملكة المتحدة لا تعتبر الأراضي الفلسطينية المحتلة جزءا من إسرائيل، والاتحاد الأوروبي يحذر حكومة الاحتلال الإسرائيلي من أن علاقتها بالتكتل ستتأثر بشكل كبير إذا مضت في خطة الضم. أمريكا تواصل غطرستها في الشرق الأوسط وتعارض الإجراءات الإيجابية التي اتخذتها دولة الإمارات في سياق إحياء العلاقات مع سوريا، والرئيس اللبناني يدعو رؤساء الحكومات السابقين إلى لقاء وطني الخميس. سقوط 4 صواريخ على المنطقة الخضراء وسط العاصمة العراقية بغداد، ورئيس الوزراء العراقي يؤكد أن الحكومة لن تسمح لجهات خارجة عن القانون باختطاف العراق، وتركيا تصرح بعزمها إقامة المزيد من القواعد العسكرية المؤقتة في شمال العراق. وزير الإعلام الأردني يوضح في تصريحات خاصة لمديرة مكتب صوت العرب في عمان جهود الحكومة المتواصلة لاحتواء تداعيات فيروس كورونا. الجنوب الليبي خط فرنسي أحمر وتركيا تخطط لتجاوزه، والمراقبون يتساءلون عما إذا كانت باريس تتحرك للدفاع عن مصالحها عسكريا أم ستكتفي ببيانات الإدانة والاستهجان. مشاهدينا، نشرة أخبار من صوت العرب، حياكم الله إلى التفاصيل. وأبدأ النشرة من لندن، فقد أكدت الحكومة البريطانية أن المملكة المتحدة لا تعتبر الأراضي الفلسطينية المحتلة جزءا من إسرائيل، وأن المستوطنات المقامة على الأراضي المحتلة عام 67 بما فيها القدس الشرقية المحتلة غير مشمولة باتفاق التجارة والشراكة بين بريطانيا والاتحاد الأوروبي من جهة وإسرائيل من جهة أخرى. وشددت الحكومة على رفض بريطانيا التعامل مع بضائع المستوطنات على أنها بضائع إسرائيلية، في تنويه لسياسة تفريق ووسم بضائع المستوطنات. كما تشجع الشركات البريطانية على الالتزام بالقانون والمسؤولية الأخلاقية، في إشارة للشركات العاملة داخل هذه المستوطنات. ومن جهته وجه سفير فلسطين لدى المملكة المتحدة حسام زملط رسالة شكر لأعضاء البرلمان الذين توجهوا بالمساءلة مطالبا الحكومة البريطانية بمنع بضائع المستوطنات كليا. وفي بروكسل حذر الاتحاد الأوروبي اليوم إسرائيل من أن علاقاتها بالتكتل ستتأثر بشكل كبير إذا مضت في خطتها لضم أراضٍ من الضفة الغربية المحتلة، وحثها على التراجع عن هذا المسار. وقال الممثل الأوروبي للشؤون السياسية والخارجية والأمنية جوزيف بوريل أمام البرلمان الأوروبي، قال إن من وجهة نظر الاتحاد فإن الضم سيؤدي حتما لعواقب وخيمة على العلاقات الحالية مع إسرائيل. وشدد على أن مضي إسرائيل في هذا العمل يشكل انتهاكا خطيرا للقانون الدولي، مشيرا إلى أنه توجد أغلبية قوية للغاية من الدول التي تدعم حل الدولتين من خلال التفاوض استنادا إلى المرجعيات الدولية. وفي هذه الأثناء كشفت صحيفة معاريف الإسرائيلية أن الاتصالات بين إسرائيل والولايات المتحدة الأمريكية حول خطة الضم توقفت بسبب تباين المواقف بين أحزاب الائتلاف الحكومي الإسرائيلي. وقالت الصحيفة إن المحادثات بين الجانبين حول ضم أراضٍ في الضفة الغربية، والتي ينوي رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو البدء بها في الأول من يوليو المقبل، توقفت بسبب خلافات بين حزبي الليكود بزعامة نتنياهو وأزرق أبيض بزعامة وزير الدفاع بيني غانتز بهذا الشأن. ونقلت معاريف عن مصادر مطلعة قولها إن الإدارة الأمريكية أوضحت أنه لا يمكن دفع هذه الخطة قدما في ظل الانقسام بين الحزبين.
وفي غضون ذلك سلم وزير الخارجية الأردني أيمن الصفدي رسالة من العاهل الأردني الملك عبد الله الثاني إلى الرئيس الفلسطيني محمود عباس تتعلق بكيفية منع التوجه الإسرائيلي لضم أجزاء واسعة من الأرض الفلسطينية المحتلة وتنسيق الخطوات المشتركة الفلسطينية الأردنية لمنع هذه المخططات. وقال وزير الخارجية الفلسطيني رياض المالكي في مؤتمر صحفي مشترك مع الصفدي عقب اللقاء إن هذه الرسالة تأتي كجزء من التنسيق المستمر والدائم بين الرئيس عباس والملك عبد الله الثاني. وأشار المالكي إلى أن المملكة الأردنية بقيادة الملك عبد الله الثاني تبذل جهودا مضنية وكبيرة وشجاعة على مستوى العالم أجمع لمنع الضم الإسرائيلي. ومن جانبه قال وزير الخارجية الأردني إن الموقف الذي حمله اليوم هو موقف المملكة التاريخي والثابت القائم على تلبية حقوق الشعب الفلسطيني في الحرية وإقامة الدولة الفلسطينية الكاملة وعاصمتها القدس المحتلة على حدود 4 يونيو عام 67. وأشار الصفدي إلى أن قرار الضم غير مسبوق على العملية السلمية وسيقتل حل الدولتين وسينسف كل الأسس التي قامت عليها العملية السلمية وسيحرم كل شعوب المنطقة من حقهم في العيش بأمن وسلام واستقرار. الموقف الذي حملته هو موقف المملكة التاريخي والثابت في أن تلبية حقوق أشقائنا في دولة فلسطين الكاملة وفي مقدمها حقهم في الحرية والدولة وعاصمتها القدس المحتلة على خطوط 4 حزيران 1967 هو السبيل الوحيد لتحقيق السلام العادل والشامل، السلام الذي تقبله الشعوب والسلام الذي يشكل خيارا استراتيجيا لأشقائنا في دولة فلسطين لنا في المملكة ولجميع الدول العربية. فالرسالة هي الرسالة الثابتة التاريخية أن المملكة بتوجيه دائم من جلالة الملك تقف بكل إمكاناتها إلى جانب أشقائنا في دعمهم للحصول على حقوقهم المشروعة كاملة. موضوع الضم هو خطر غير مسبوق على العملية السلمية. الضم إن تم سيقتل حل الدولتين، سينسف كل الأسس التي قامت عليها العملية السلمية وبالتالي سيحرم كل شعوب المملكة من حق المنطقة من حقها في العيش بأمن وسلام واستقرار. اللقاء كان مهما جدا وفي لحظة في غاية الأهمية التاريخية. تحدثنا بعمق وبكل وضوح في كيفية منع التوجه الإسرائيلي لضم أجزاء واسعة من الأرض الفلسطينية المحتلة وكيفية تركيز الجهد لاستكماله من أجل منع الضم. أنتم تعلمون أن المملكة الأردنية الهاشمية وشخص جلالة الملك تحديدا يبذلون جهدا مضنيا وكبيرا وشجاعا حقيقة على مستوى العالم أجمع. وكان واضحا يوم أمس في اتصالات جلالة الملك مع مجلس النواب الأمريكي مع اللجان المختلفة والمقابلات الصحفية الهامة وما يقوم به أخي أيمن أيضا على كل المستويات هو جهد جبار ساعد كثيرا في إيصال الصورة بكل وضوح إلى مختلف دول العالم لحشد أكبر موقف دولي ضد سياسة الضم. وفي شأن سوريا كادت الولايات المتحدة معارضة الإجراءات التي اتخذتها الحكومة الإماراتية في سياق إحياء العلاقات مع السلطات السورية، مشيرة إلى أن عقوباتها الخاصة بسوريا قد تستهدف جهات إماراتية. واعتبر الممثل الأمريكي الخاص المعني بشؤون سوريا جيمس جيفري في مؤتمر صحفي عقده أمس بشأن بدء تطبيق قانون قيصر لحماية المدنيين في سوريا أن إعادة فتح الحكومة الإماراتية سفارتها في دمشق وزيارة وفد إماراتي إليها مؤخرا لن تسهم في تطبيق قرار مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة رقم 2259 وإنهاء النزاع الذي يقلق المنطقة بأكملها. وفي طهران ندد المتحدث باسم وزارة الخارجية الإيرانية عباس موسوي بالحظر الأمريكي الجديد ضد سوريا، مؤكدا أن طهران مستمرة في تعزيز علاقاتها الاقتصادية مع سوريا رغم الحظر. وقال موسوي إن تنفيذ الحظر الأمريكي الجديد ضد سوريا انتهاك للقوانين الدولية والمبادئ الإنسانية.
وأن تنفيذه في ظل تفشي جائحة كورونا سيؤدي إلى زيادة معاناة الشعب السوري. وشدد المتحدث الإيراني على أن بلاده لا تقيم وزنا لمثل هذا الحظر الأحادي والظالم والذي يقوم على الغطرسة وتعده إرهابا اقتصاديا ضد الشعب السوري، كما أنه يصب في جهود أمريكا الرامية لزعزعة الاستقرار في سوريا. قال رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي اليوم انه لن يسمح لجهات خارجة عن القانون باختطاف العراق من اجل احداث فوضى وايجاد ذرائع لادامة مصالحها، في اشارة الى مطلق صواريخ الكاتيوشا على المنطقة الخضراء. واضاف الكاظمي في تغريدة له على حسابه في تويتر ان الصواريخ التي استهدفت نصب الجند المجهول في بغداد تسعى الى تهديد الاستقرار ومستقبل العراق، وهو امر لا يمكن التهاون فيه. وشدد رئيس الوزراء العراقي على أن حكومته ماضية في عهدها بحماية السيادة وإعلاء كرامة الوطن والمواطنين. وكانت 4 صواريخ قد سقطت مساء أمس على المنطقة الخضراء الشديدة التحصين وسط بغداد، حيث مقر السفارة الأمريكية في 5 هجوم من نوعه خلال 10 أيام. كشف مسؤول تركي بارز أن بلاده تعتزم مواصلة عملياتها العسكرية في شمال العراق وتخطط لإقامة المزيد من القواعد العسكرية المؤقتة. وزعم المسؤول التركي الذي طلب عدم نشر اسمه أن أنقرة بدأت العمليات بعد محادثات مع السلطات العراقية من أجل إبعاد المقاتلين عن حدودها واستهداف قوات حزب العمال الكردستاني وقدراتهم اللوجستية. وأضاف أن الخطة تعتمد على إقامة قواعد مؤقتة في المنطقة لمنع استخدام المناطق المطهرة للغرض نفسه مرة أخرى. حث مختصون في الشأن العراقي في تصريحات لصوت العرب رئيس الوزراء مصطفى الكاظمي على اغتنام الفرصة من خلال الاستعمال الحقيقي للسلطة وإثبات حسن الإدارة لمواجهة الكثير من التحديات، لا سيما التجهيز للانتخابات المبكرة. مديرة مكتبنا في بغداد الزميلة ولا شاكر، والمزيد في سياق التقرير التالي. النظام السياسي الذي نشأ مختلفا قانونيا وهيكليا عن النظام السياسي قبل عام 2003 وأصبح مرتبطا بأحزاب هجينة، بعضها نشأ داخل حدود الوطن والآخر جاء من خارج الحدود، فإن مصدر التغيير ينبغي أن يأتي من الاستعمال الصحيح للسلطة الحقيقية التي هي بيد رئيس الوزراء وبيد مجلس القضاء. وفي ظل ما يعيشه العراق من تحديات وصراعات داخلية وخارجية، فإدارة أمور البلاد اليوم أصبحت أكثر تعقيدا من قبل، وبحسب مختصين فالكاظمي عليه اغتنام الفرصة لا انتظارها لإثبات حسن الإدارة، لا سيما التعجيل في التهيئة للانتخابات القادمة. أمام الحكومة السيد الكاظمي العديد من التحديات، سواء كان على المستوى الاقتصادي، المستوى السياسي، اليوم على المستوى الصحي بسبب فيروس كورونا، وأكثر هذه المشاكل هي مترابطة فيما بينها. اليوم بسبب الوباء هناك وضع اقتصادي متأزم في العراق يحتاج إلى حلول يعني قادرة على النهوض بالواقع العراقي. أيضا هناك تحدي آخر وكبير جدا، وهو الأمر الذي دعت له المرجعية، وأن تكون هناك انتخابات مبكرة وفق قانون انتخابات عادل. فبالتالي أمام هذه الحكومة أن تكمل الإجراءات الإدارية لتنفيذ قانون الانتخابات، يعني قانون الانتخابات الجديد، الأمور الآليات، الأمور اللوجستية، الدوائر المتعددة، كل هذه تحتاج إلى وعمل كبير جدا. وإن متاهة الدولة بين التخلي عن احتكار العنف والسلاح بيدها والفشل في أداء مهمة حماية اقتصاد وثروات الدولة أفرز قوى لا دولة محلها بشكل تدريجي. ففي الوظائف الاقتصادية أصبحت المكاتب والهيئات الاقتصادية السياسية والفصائلية تحل محل الدولة، بينما تداخلت وظيفة الدولة في مجال العلاقات الدولية والخارجية مع مزاج قوى لا دولة السياسية والفصائلية لخدمة الأجندات الفرعية والحزبية لا لخدمة المصالح الوطنية.
في حين أن بعض القوى أصبحت لا تخفي السجال والصراع بل وتتعامل وفق منطق الخلاف والخصومة أمام الجميع. اليوم ما زال الصراع واضح، ورأينا اليوم حجم الصراع بين سيد كاظم وبعض الكتل السياسية وصلت إلى التسقيط علنا على بعض وسائل الإعلامية، فبالتالي هناك فجوة سياسية يعني ما زالت كبيرة بين الكتل السياسية وأيضا بين أبناء الشعب العراقي، ونتمنى أن تكون نتائج مقبولة ترضي الشعب العراقي وتطلعاته التي خرج في تظاهرات سلمية كانت تطالب بتحسين وإصلاح العملية السياسية. وأكثر ما يبحث عنه المواطن العراقي الذي صبر على هشاشة الحياة اليومية التي تقابلها برجوازية العيش للأقلية المرتبطة بالأحزاب هو الأمل بالإصلاح بتفاؤل بسيط لا يتعدى حدود المبالغة بإصلاح كامل النظام السياسي المتهرئ. اعتبر مراقبون سياسيون أن مساعي تركيا ومن خلفها الولايات المتحدة للسيطرة على مدينة سرت وسط ليبيا ومنطقة الموانئ النفطية لوضع يدها على إقليم فزان، وهو منطقة نفوذ تقليدية لفرنسا، لا تتوقف، ما يعمق التساؤلات عما إذا كانت باريس تتحرك للدفاع عن مصالحها عسكريا أم ستكتفي ببيانات الإدانة والاستهجان. وكثف الضباط الأتراك الناشطون في ليبيا تحضيراتهم لتنفيذ تحرك عسكري واسع يوصف بأنه عملية التفاف كبيرة ستضيف إلى الدور التركي زخما إضافيا بأبعاد تكتيكية وأخرى استراتيجية ستكون لها تأثيرات مباشرة ليس فقط على موازين القوى بين قوات حكومة فايز السراج والجيش الليبي بقيادة خليفة حفتر، وإنما أيضا على مصالح فرنسا وروسيا التي باتت مهددة بالأطماع التركية. وقالت مصادر عسكرية ليبية إن هذه التحضيرات بلغت مرحلة متقدمة وهي تندرج في إطار عمل عسكري نوعي مدفوع بنزعة عدوانية لوضع المشهد العام في ليبيا أمام متغير مفصلي سيمكن أنقرة من أدوات ضغط على باريس ويقلص مساحة المناورة لدى موسكو. في بيروت وجه الرئيس اللبناني العماد ميشيل عون الدعوة إلى رؤساء الحكومات اللبنانية السابقين لحضور اللقاء الوطني الذي سيعقد في قصر بعبدة في بيروت يوم الخميس 25 من يونيو الجاري. وقالت مديرة مكتب صوت العرب في بيروت الزميلة جويل مارون للتداول في الأوضاع السياسية العامة والسعي للتهدئة على الصعد كافة حماية للاستقرار والسلم الأهلي ولتسليط الضوء على آخر التطورات السياسية والاقتصادية في لبنان. وافدنا مديرة مكتبنا بالتقرير التالي. لا تزال المواقف تتوالى بعد خطاب أمين عام حزب الله السيد حسن نصر الله في إطلالته الأخيرة، حيث تناول مواضيع قانون قيصر، ضخ الدولار الأمريكي في السوق اللبنانية ودور الأطراف السياسية والحكومة فيما يجري. إليكم أبرز ما تطرق إليه نصر الله. الحديث عن استقالة الحكومة أو إسقاط الحكومة الذي انتشر في الآونة الأخيرة في الأيام الأخيرة، أنا أقول لكم ليس له أي أساس من الصحة. هذا من الشائعات الموجودة في البلد والتي تنتشر كالنار في الهشيم وليس له أي أساس. بحجة أنه الدولار عم ينجمع من السوق وعم يتاخد على سوريا، الأمريكيون الإدارة الأمريكية، وزارة الخزانة الأمريكية، وزارة الخارجية الأمريكية، وممثلهم هنا السفارة الأمريكية، يمنعون مجيء الدولار إلى لبنان. 1 و2 يضغطون حتى فيما هو بين يدي مصرف لبنان المركزي أن يقدم للسوق بما يمكن أن يواجه هذه المشكلة. واللي بده يحطنا بين خيارين، يا منقتلك بالسلاح يا منقتلك بالجوع، أقول له سيبقى سلاحنا في أيدينا ولن نجوع ونحن حنقتلك. ما أنادي به وأطالب به أن لا نخضع لقانون قيصر، أن لا يكون القرار الرسمي أو الشعبي هو الخضوع لقانون قيصر. قانون قيصر يستهدف لبنان كما يستهدف سوريا، ويريد تجويع لبنان كما يريد تجويع سوريا. فجاء الرد من السفيرة الأمريكية في بيروت دوروثي تشيا على كلامه قائلة:
واشنطن لا تمنع دخول الدولارات إلى لبنان، والكلام عن أن الولايات المتحدة الأمريكية وراء الأزمة الاقتصادية هي تلفيقات كاذبة. والحقيقة أن عقودا من الفساد والقرارات غير المستدامة في لبنان تسببت في هذه الأزمة. أما وداخليا فقد علق النائب عن القوات اللبنانية بيير بوعاصي قائلا: لسنا ضيوفك يا سيد، لا تقرر عنا شيئا، سقفنا العيش المشترك والدولة والدستور والقانون كي لا نضطر كما تفضلت للعودة إلى الأمن الذاتي. أما ومن جهة أخيرة قال الرئيس الأسبق سعد الحريري بعد استقباله النائب السابق وليد جنبلاط أنه يمكن غض النظر عن قانون قيصر، لكن ذلك يرتب تداعيات على لبنان. تزامنا مع هذه التحركات السياسية عقدت اليوم جلسة لمجلس الوزراء في القصر الحكومي ترأسها الرئيس حسان دياب بحضور الوزراء كافة، وإليكم أبرز المقررات. تطرق رئيس الحكومة إلى دعوة فخامة رئيس الجمهورية إلى حوار وطني من أجل التهدئة وحماية السلم الأهلي، وأمل أن تشارك القوى السياسية جميعها لمصلحة البلد. أما بالنسبة إلى قانون قيصر، تداولنا بتداعيات هذا القانون وتأثيراته على لبنان وكيفية التعاطي معه. بالنهاية تهمنا مصلحة لبنان أولاً وأخيراً، ونعمل على هذا الأساس. السماح لمنشآت النفط وبمهلة أقصاها 31/8/2020 بالاستعانة بآلية سبوت كارغو لتأمين بشكل سريع الكميات اللازمة للسوق المحلي من المشتقات النفطية بنزين ومازوت، ريثما تنجح المناقصات المطروحة والعودة إلى العمل بحسب الأصول. هذا ولا يزال الوضع الاقتصادي يرضخ تحت وطأة ارتفاع سعر صرف الدولار مقابل الليرة اللبنانية رغم التطمينات التي قامت بها الحكومة وحاكمي مصرف لبنان بضخ الدولار في السوق اللبنانية. فإذا كنا معكم بتغطية أبرز مقررات هذه الجلسة من السراي الحكومي. جوال مارون لصوت العرب، بيروت. أعلنت السلطات اللبنانية اليوم أنها ستفتح نقطتين من الحدود البرية مع سوريا لتسهيل عودة اللبنانيين العالقين إلى البلاد. وقالت المديرية العامة للأمن العام إن القرار جاء استنادا إلى مقررات مجلس الوزراء المتعلقة بعودة المغتربين اللبنانيين من الخارج. وأشار البيان إلى أنه سيتم فتح مركزي المصنع والعبودية الحدوديين يومي 23 و25 من يونيو الجاري من الساعة 9 صباحا وحتى 4 عصرا أمام اللبنانيين وأفراد عائلاتهم الموجودين في سوريا والراغبين بالعودة إلى لبنان. تبذل الحكومة الأردنية جهودا كبيرة في احتواء فيروس كورونا متخذة عدة إجراءات في هذا الصدد، كما أبدت جاهزية عالية في حال وجود موجة ثانية للوباء. حول هذا الموضوع أجرت مديرة مكتب صوت العرب في عمان الزميلة روبا أغا لقاء خاصا مع وزير الإعلام الأردني الناطق باسم الحكومة أمجد العضايلة. نتابع. يعني حقيقة التجربة الأردنية في التعاطي والتعامل مع جائحة كورونا كانت تجربة متميزة. منذ البداية كان للأردن موقف واضح وحاسم في التعاطي مع هذه الجائحة، وذلك من خلال سلسلة إجراءات، وهي الحظر الشامل والحظر الجزئي وأيضا الإغلاقات لأي منطقة تتعرض لهذا الوباء. وكان خلال كل الفترة الماضية ال4 أشهر الماضية كانت هناك الأمور تحت السيطرة، والحالات كانت حالات قليلة جدا. ولذلك اليوم تم فتح جميع القطاعات باستثناء طبعا المدارس والجامعات وبعض المراكز، لكن الآن نحن نعمل ضمن مصفوفة. هذه المصفوفة تحدد أين نحن وأين سنسير في المستقبل. وجهت باكستان اتهاما مباشرا للهند بانتهاك وقف اطلاق النار في اقليم كشمير المتنازع عليه بين البلدين دون مبرر وقتل 4 مدنيين. وقال المتحدث باسم الجيش الباكستاني بابار افتخار ان الجيش الباكستاني رد بفعالية على نيران الهنود في قطاعي نيكيال وباسكار على طول خط المراقبة. وتوتر الوضع بين الهند والباكستان بعد 5 أغسطس الماضي بعدما أعلنت نيودلهي عن قرارها إلغاء النظام الحكم الذاتي لإقليمي جامو وكشمير.
والآن مشاهدينا نصل وإياكم إلى جولة اقتصادية جديدة من تقديم الزميلة ربا. إليك ربا، مساء الخير، تفضلي. مساء الخير بسام، وأهلا بكم مشاهدينا إلى نشرة اقتصادية جديدة. نبدأها كالعادة بأهم العناوين. صادرات النفط السعودية تقفز بأكثر من 38% في شهر واحد، وأرامكو تكشف عن طريقة تسديد توزيعات الأرباح على المساهمين. سوناتراك الجزائرية تجدد عقد شراء وبيع الغاز الطبيعي إلى تونس حتى عام 2027. البنك الآسيوي للتنمية يتوقع أن تسجل اقتصادات دول آسيا أضعف وتيرة نمو منذ 6 عقود خلال العام الجاري. أهلا بكم من جديد. أظهرت بيانات رسمية ارتفاع الصادرات السعودية من النفط الخام بنحو 38.5% في أبريل الماضي لتصل إلى 10,237,000,000 برميل يوميا، مقارنة بنحو 7,391,000,000 برميل يوميا في مارس. وفي سياق آخر، قال أمين الناصر الرئيس التنفيذي لشركة أرامكو السعودية أن الشركة ستستخدم مزيجا من النقد والديون لسداد توزيعات الأرباح البالغة قيمتها 18,750,000,000 دولار للربع الأول من العام الحالي. أعلنت الشركة الجزائرية للمحروقات سوناتراك عن توصلها مع الشركة التونسية للكهرباء والغاز إلى اتفاق يقضي بتجديد عقد شراء وبيع الغاز الطبيعي حتى عام 2027. وقالت سوناتراك أن الطرفين اتفقا على إمكانية تمديد هذا العقد مرة أخرى لمدة عامين إضافيين، موضحة أن الاتفاق يتضمن زيادة في كمية الغاز التي تم التعاقد عليها بنسبة 20% بداية من عام 2025، وذلك لتأمين الاستجابة للارتفاع المتوقع للاستهلاك المحلي في السوق التونسية. وقعت وزيرة السياحة والآثار الفلسطينية رورا معايعة وممثلية جمهورية ألمانيا لدى فلسطين كريستيان جلاكيس مذكرة تفاهم لتطوير السياحة الفلسطينية من خلال وضع معايير وبروتوكولات جديدة للقطاع. وأكدت معايا أهمية هذه المذكرة التي تركز على إعداد بروتوكولات صحية ووقائية بمعايير عالمية وتدريب العاملين في المنشآت السياحية على هذه التدابير، فضلا عن القيام بحملة ترويجية تهدف على استعادة ثقة السياح من حول العالم في فلسطين كوجهة آمنة. اليوم تم توقيع اتفاقية بوجود ممثل ألمانيا مع الجي آي زد. طبعا هاي الاتفاقية هي اتفاقية مهمة لأنها بالشراكة ما بين وزارة السياحة الفلسطينية وأيضا القطاع الخاص الفلسطيني إضافة إلى الجي آي زد. هاي الاتفاقية هي من أجل التحضير في هذا الوقت، من أجل أن تكون هناك إجراءات على مستوى عالمي إذا في حال تواجد السواح في فلسطين خلال الفترة القادمة، وأيضا سيكون هناك دعم من الجي آي زد لمشاريع مرتبطة بالتسويق لفلسطين، وأيضا تركيز على أنه يعني عندما يبدأ السواح في القدوم إلى فلسطين بأنه فلسطين يوجد بها كل الإجراءات على المستوى العام. الشق الأول له علاقة بالتسويق، والشق الثاني له علاقة بالإجراءات على الأرض بخصوص كورونا. اعتمد مجلس إدارة البنك الأفريقي للتنمية تقديم 225 مليون يورو للحكومة المصرية لتمويل برنامج دعم قطاع الكهرباء. وقالت وزيرة التعاون الدولي المصرية رانيا المشاط أن المشروع سيساعد على تلبية متطلبات الحكومة التمويلية وتوسيع الإنفاق الاجتماعي للتخفيف من الآثار الاجتماعية والاقتصادية لفيروس كورونا وحماية الفئات الأكثر احتياجا خلال هذه الأوقات الصعبة. من جهة أخرى، طرح البنك المركزي المصري أذون خزانة بقيمة 14 مليار جنيه لتمويل عجز الموازنة.
أعلنت وزارة البترول المصرية تحقيق كشف بترولي جديد في منطقة امتياز جيسوم البحرية بجنوب خليج السويس بمعدل إنتاج أولي 2000 برميل يوميا من الزيت الخام. وأشارت الوزارة إلى أن التقديرات تشير إلى تواجد حوالي 70 مليون برميل زيت خام قابل للاستخراج، لافتة إلى أن شركة جنوب الوادي المصرية هي التي تشرف فنيا على منطقة الامتياز. هذا ويأتي الاكتشاف في إطار استراتيجية قطاع البترول المصري لزيادة معدلات الإنتاج من الزيت الخام لمواجهة ظاهرة التناقص الطبيعي للآبار والحقول القديمة. تنفذ الحكومة المصرية حاليا استراتيجية طموحة في قطاع الصحة من خلال دعم مصانع الأدوية وتأهيل وتطوير المنشآت الصحية وتوسيع مظلات التأمين الصحي للمواطنين. وتماشيا مع هذه الاستراتيجية نجحت القاهرة في الحصول على تمويل من البنك الدولي بقيمة 400 مليون دولار لدعم التغطية الصحية الشاملة في مصر. للمزيد نتابع. أعلنت الدكتورة رانيا المشاط وزير التعاون الدولي موافقة مجلس المديرين التنفيذيين للبنك الدولي على تقديم 400 مليون دولار في إطار مشروع الاستجابة الطارئة للتصدي لجائحة كورونا، وذلك لدعم جهود الحكومة المصرية في تطبيق نظام التأمين الصحي الشامل وتعميمه في المحافظات. لا شك أن طبعا حصول مصر على 400 مليون دولار لتقديم رعاية صحية أفضل لم يأتي من فراغ، وإنما هو أتى من الثقة الكبيرة التي الثقة الكبيرة للحكومة المصرية أو للدولة المصرية نتيجة أن مصر قامت بعدة مشاريع حافظت على رأس المال البشري، ودي كانت من أول الدول اللي حافظت على رأس المال البشري. كيف حافظت مصر على رأس المال البشري؟ ممكن أتحدث إلى حضرتك وأقول لك أن صحة الطفل المصري في تقدم مستمر. وقالت الوزيرة في بيان صحفي إن هذا الاتفاق يعكس توجه الحكومة المصرية في تقديم خدمات الرعاية الصحية لجميع المواطنين، والذي يمثل أولوية وطنية للحكومة، حيث يتضمن مشروع التأمين الصحي الشامل الذي يجرى تنفيذه بالتعاون مع البنك الدولي التغطية الإلزامية للمواطنين. من هو الأولى بالرعاية الصحية، سواء كان الناس اللي على المعاش، المواطنين اللي على المعاش، أو كان أصحاب الدخول البسيطة، ثم كانت منظومة التأمين الصحي الشامل اللي من أجلها حصلنا على 400 مليون دولار لتطبيق منظومة التأمين الصحي الشامل من خلال قانون التأمين الصحي الشامل. وده هذا القانون بيساوي بين الجميع في الحصول على رعاية صحية تماما في كل الناس، وهو ملزم لجميع المواطنين، إلزامي لجميع المواطنين. ويعد هذا المشروع الأول من نوعه الذي يتم فيه توحيد الجهود مع القطاع لتحقيق التغطية الصحية المطلوبة وزيادة كل أوجه التعاون القائمة حاليا في تقديم الخدمات الصحية مع توفير رعاية صحية عالية الجودة لجميع المواطنين. مشروعات صحية كثيرة تتبناها الدولة المصرية منذ سنوات عدة ساهمت في زيادة ثقة البنك الدولي لدعم المشروعات القومية التي تتبناها الحكومة. إيناس حمدي، صوت العرب، القاهرة. أكد وزير الصناعة عماد حب الله في تصريحات خاصة لصوت العرب أنه سيطرح داخل جلسة الحكومة قضية التوجه نحو دول الشرق الأوسط لتأمين المتطلبات اللازمة للصناعة اللبنانية. وأضاف حب الله أنه بانتظار الإشارة من رئيس الحكومة للمباشرة في هذا الموضوع، مشيرا إلى أن قانون قيصر الذي فرضته أمريكا على سوريا غير ملزم بالنسبة إلى لبنان، مشددا على حماية الأمن المعيشي والاقتصادي والصناعي للمواطنين. قال البنك الآسيوي للتنمية أن اقتصادات دول آسيا ستسجل على الأرجح أضعف نمو فيما يقرب من 6 عقود هذا العام، مع إلحاق إجراءات لاحتواء فيروس كورونا المستجد الضرر بالأنشطة الاقتصادية. وتوقع البنك الذي يقع مقره في الفلبين أن تسجل اقتصادات آسيا نموا بنسبة 10% فقط في العام الجاري، في أبطأ وتيرة له منذ عام 1961، قبل أن يصل النمو إلى 26% في العام المقبل. وتظهر تلك التوقعات الحديثة أن مزيدا من الأضرار لحقت باقتصادات آسيا مقارنة مع تقديرات أصدرها البنك في أبريل الماضي، ورجح وقتها أن يسجل النمو في المنطقة 22% خلال العام الجاري.
هبطت أسعار النفط بنهاية تداولات اليوم بفعل مخاوف من هبوط الطلب العالمي على الخام بعد ارتفاع عدد حالات الإصابة الجديدة بفيروس كورونا في الصين. وانخفض خام برنت العالمي بنحو نصف بالمئة ليسجل $40.49 للبرميل، فيما هبط خام غرب تكساس الوسيط بنحو 1% ليسجل $37.58 للبرميل. وفي سياق متصل قال رئيس اتحاد صناعة البترول الياباني توموس جميري إن خفض إمدادات دول أوبك بلس يوازن ضعف طلب اليابان على النفط حاليا. كشفت الحكومة السودانية عن تبني خطوات لفتح تجارة الذهب أمام المستثمرين من القطاع الخاص ليتيح لهم تولي جميع الصادرات لإبعادها عن قبضة الدولة. وقالت وكالة الأنباء السودانية إن تعميما أقر يوم الثلاثاء الماضي يحظر على الأجهزة الحكومية تصدير الذهب ويفتح باب التجارة فيه أمام الشركات الخاصة شريطة أن تفي باشتراطات منها دفع ضرائب ورسوم امتياز. هذا ويحاول السودان كبح تهريب الذهب وزيادة الدخل من النقد الأجنبي. والآن ما بين بأسعار العملات والمعادن الثمينة والنفط. وصلنا إلى ختام النشرة الاقتصادية، شكرا لكم ونعود إلى بسام في النشرة السياسية. شكرا لك ربا، والآن إلى ريهام ومحطة رياضية جديدة إليك. ريهام مساء الخير، تفضلي. مساء الخير، حياك الله. أهلا بكم مشاهدينا ونشرة رياضية جديدة. نبدأ معكم بالعناوين. وزارة الرياضة السعودية توقع مذكرة تعاون مشترك لدعم الرياضة اليمنية والشراكة ترمي إلى تحسين كفاءة المنشآت والمرافق الرياضية وتأهيل قدرات المختصين. استدعاء 29 لاعبا للمنتخب الكويتي لكرة قدم الصالات والجهاز الفني بقيادة البرازيلي سوبرال يقود تدريبات تحضيرية لكأس آسيا في تركمانستان. رئيس نادي باريس سان جيرمان الفرنسي يثني على قرار يويفا لتمكين الأندية من إنهاء دوري أبطال أوروبا ويؤكد أن لاعبي القارة مضون عن طريق التجهيزات. أهلا بكم ثانية. استنكر رئيس اتحاد الكرة الفلسطيني جبريل الرجوب اقتحام قوات الاحتلال ملعب جامعة القدس معززة بجرافات ثقيلة وتدميرها لكامل البنية التحتية للملعب، واصفا تلك الخطوة بالتصعيد الجديد ضمن السياسات الممنهجة لتدمير الرياضة الوطنية. وأعلن رجوب أنه ستتم مخاطبة الاتحادين الدولي والآسيوي والجهات ذات الصلة لوضعهما في صورة الانتهاك الخطير الذي يستغل الظروف الراهنة لإجبار الرياضة الفلسطينية على الخضوع لوصاية الاحتلال في ظل استهداف المنشآت الرياضية وتعرضه للرياضيين بالاعتقال، ضاربا القواعد القانونية والأخلاقية عرض الحائط بدءا بالميثاق الأولمبي وانتهاء بلوائح فيفا. وقع وزير الرياضة السعودي الأمير عبد العزيز بن تركي الفيصل والسفير محمد بن سعيد الجابر المشرف العام على برنامج تنمية وإعمار اليمن مذكرة تعاون مشترك لدعم الرياضة في الجمهورية اليمنية. وذكرت وكالة الأنباء السعودية أن هذا التعاون يأتي استمرارا لجهود المملكة في تسخير الإمكانات لدى الجهات الحكومية حرصا على عقد الشراكات مع الجهات والمنظمات محليا ودوليا في شتى المجالات. وتهدف الشراكة إلى تنمية قدرات وطاقات شباب اليمن وتطوير الأنشطة الرياضية فضلا عن تحسين كفاءة المنشآت والمرافق الرياضية وتأهيل قدرات المختصين في المجال.
يعقد الاتحاد الإماراتي لكرة القدم برئاسة الشيخ راشد بن حميد النعيمي في وقت متأخر من مساء اليوم الخميس اجتماعا طارئا لمجلس إدارته باستخدام تقنية الفيديو كونفرنس لمناقشة آخر المستجدات المتعلقة بمصير الموسم والمسابقات المحلية الموسم الحالي. ذلك بعدما قررت رابطة دوري المحترفين برئاسة عبد الله ناصر الجنيبي عدم استكمال الموسم الحالي والدعوة لعقد جمعية عمومية طارئة للأندية خلال الأيام المقبلة لمناقشة ما يترتب عليه في موسم 2019-2020 من مصير بطل الدوري وملف الصعود والهبوط وترتيبات الموسم المقبل. قررت إدارة نادي النصر السعودي انطلاق التدريبات الجماعية يومي 22 و23 من يونيو الجاري عقب قرار وزارة الرياضة استئناف التدريبات اليومية استعدادا لاستكمال منافسات الدوري والمحترفين في 4 أغسطس المقبل. واستقرت إدارة العالمي على خوض الحصة التدريبية خلال معسكرين داخلي على ملعب الفريق في الرياض بصعوبة توفير مكان للتدريب في أبها أو الطائف أو الباحة. ومن المنتظر أن يعقد وزير الرياضة الأمير عبد العزيز بن تركي الفيصل اجتماعا مهما مع رؤساء الأندية لوضع اللمسات الأخيرة قبل استئناف النشاط. يجتمع في وقت لاحق اليوم الخميس عبد الكريم دوار رئيس الرابطة الجزائرية المحترفة لكرة القدم برؤساء أندية الدرجتين الأولى والثانية في الجهة الغربية للوقوف على آلية محددة لاستئناف النشاط. وكانت الرابطة قد قررت في اجتماعها الأخير عقد 3 اجتماعات تشاورية مع رؤساء أندية الدرجتين الأولى والثانية لاستطلاع الرأي حول استئناف النشاط الرياضي وإقامة المباريات المتبقية من دور المحترفين. وكشفت الرابطة في بيان عبر موقعه الرسمي أن الاجتماع تم تخصيصه لاستشارة الأندية بشأن مصير الموسم والوقوف على قدراتها التنظيمية للمباريات. أوضح رئيس لجنة القوانين في الاتحاد المغربي لكرة القدم حسن الهلالي طبيعة التغييرات التي ستطرأ على سوق انتقالات اللاعبين بسبب تدخل التواريخ بفعل توقف النشاط الكروي. وكشف الهلالي أنه تم الاطلاع على مخاطبات وتعاميم الاتحاد الدولي لكرة القدم والتي تمنح حق التحكم في الميركاتو الصيفي على ضوء خارطة الطريق التي ستحدد لاحقا إمكانية استئناف الدوري من عدمه. وتابع المسؤول المغربي أن الموسم الاستثنائي الحالي فرضت فيه جائحة كورونا بعض تغييرات بحيث لا يمكن اعتماد نهاية العقود من دون إعلان نهاية الموسم رسميا. أشرف رئيس الاتحاد التونسي لكرة القدم وديع الجريع على الاجتماع التنسيقي الخاص بمقابلات ومواجهات البلاي أوف للصعود إلى دور الرابطة المحترفة الأولى. وتطرق الاجتماع على الاتفاق على مجموعة من النقاط التي تهم سير المقابلات وضمان إقامتها في أفضل الظروف بمشاركة ممثلين عن الأندية المعنية إلى جانب ممثل عن وزارة الداخلية. وتقرر خوض المقابلة الأولى في 24 من يونيو الجاري بين النادي الأولمبي البلجي ونادي أولمبيك سيدي بوزيد، والثانية في اليوم التالي بين قوافل قفصة ومستقبل الجيش على ملعب رادس من دون جمهور. أعلن الجهاز الفني لمنتخب الكويت لكرة الصالات بقيادة المدرب البرازيلي ريكاردو سوبرال قائمة الإزرق استعدادا للمشاركة في نهائيات كأس آسيا المقررة نوفمبر المقبل في تركمانستان المؤهلة إلى كأس العالم 2021 في ليتوانيا. وقال الاتحاد في بيان صحفي إن القائمة تضم 29 لاعبا أبرزهم عبد العزيز البسام وعبد الرحمن الوادي إضافة إلى حمد حياة وعبد الرحمن الطويل وحمد العوضي وأحمد الفارسي وفيصل الغريب. وأضاف الاتحاد أن القائمة تضم أيضا ثنائي سلطان المجد وسالم مكيمي عن طريق التحضيرات للاستحقاق السري. رحب القطري ناصر الخليفي رئيس نادي باريس سان جيرمان الفرنسي بالنظام الجديد لدوري أبطال أوروبا والمتضمن إقامة منافسات ربع ونصف النهائي من مباراة واحدة في مدينة لشبونة. وأثنى الخليفي في تصريحات صحفية على العمل الذي أنجزه يويفا لتمكين الأندية المشاركة من إنهاء المسابقة
مشيرا إلى أن البطولة تحظى بالاهتمام الأوسع بالنظر لشهرتها العريضة حول العالم. وأضاف رئيس النادي الفرنسي أن الصيغة الجديدة للبطولة ستكون مثيرة وواقعية، موضحا أن اللاعبين لن يألوا جهدا عن استئناف التدريبات بغرض الجهود لاستكمال المنافسات أغسطس المقبل. وصلنا معكم لختام جولتنا الرياضية لهذه الساعة. نعود إلى بسام لاستكمال الأخبار. شكرا لك ريهام. والآن مع درجات الحرارة المتوقعة في عدد من المدن والعواصم العربية. مشاهدينا بقي التذكير بالعناوين. الحكومة البريطانية تؤكد رسميا أن المملكة المتحدة لا تعتبر الأراضي الفلسطينية المحتلة جزءا من إسرائيل، والاتحاد الأوروبي يحذر حكومة الاحتلال الإسرائيلي من أن علاقتها بالتكتل ستتأثر بشكل كبير إذا مضت في خطة الضم. أمريكا تواصل غطرستها في الشرق الأوسط وتعارض الإجراءات الإيجابية التي اتخذتها دولة الإمارات في سياق إحياء العلاقات مع سوريا، والرئيس اللبناني يدعو رؤساء الحكومات السابقين إلى لقاء وطني الخميس. سقوط 4 صواريخ على المنطقة الخضراء وسط العاصمة العراقية بغداد، ورئيس الوزراء العراقي يؤكد أن الحكومة لن تسمح لجهات خارجية عن القانون باختطاف العراق، وتركيا تصرح بعزمها إقامة المزيد من القواعد العسكرية المؤقتة في شمال العراق. وزير الإعلام الأردني يوضح في تصريحات خاصة لمديرية مكتب صوت العرب في عمان جهود الحكومة المتواصلة لاحتواء تداعيات فيروس كورونا. الجنوب الليبي خط فرنسي أحمر وتركيا تخطط لتجاوزه، والمراقبون يتساءلون عما إذا كانت باريس ستتحرك للدفاع عن مصالحها عسكريا أم ستكتفي ببيانات الإدانة والاستهجان. مشاهدينا تفاصيل وأفهم من أخبار العالم تجدون على موقعنا صوت العرب tv.com. طبتم وطابت أوقاتكم برفقة صوت العرب. السلامة للجميع، في أمان الله.